السلام عليكم. عدنا من جديد ان شاء الله باش نمشيو دابا للتمارين ديال الصفحه 40 والصفحه 41. نبداو بالتمارين ديال الصفحه 40. السؤال هو كالتالي: souligne les expressions utilisées pour remercier dans les phrases suivantes. Précise si le remerciement est exprimé avec ou sans intensité. قال لك في هذا التمرين غنسطروا على ليزيكسبرسيون اللي استعملنا باش نشكروا داك الشخص، وغادي تقولوا لي واش هو اكسبريمي افيك انتونسيتي ولا سانز انتونسيتي. شنو هو الفرق بيناتهم؟ ملي كنشكر افيك انتونسيتي بحال كنضيف واحد لادجيكتيف، مثلا او ادفيرب. مثلا تنقول ميرسي، الا قلت ميرسي هكا بوحدها يعني ما كاينش واحد الشكر اللي هو خالص، ميرسي عادي. اما الا قلت لك ميرسي بوكو، انا بحال كنركز، بحال كنشد على داك الشكر، يعني كنشكرك بواحد الطريقه كبيره وزوينه. ميرسي بوكو انا غادي نقولوا افيك انتونسيتي، وميرسي هي سانز انتونسيتي يعني عادي. جو فو ريميرسي sans intensité يعني بدون شدة. Je vous remercie beaucoup أنا avec intensité. نمشيو نشوفو la première phrase. Merci cher ami, tu m'as rendu un grand service. L'expression اللي pour exprimer le remerciement هي merci. هنايا اش بان لكم؟ C'est un remerciement sans intensité. غادي نكتبو هنايا sans intensité. D'accord? نشوفوا الأخرى. Un grand merci à vous tous qui m'avez soutenu. هنا l'expression اللي عندها علاقة بالremerciement هي un grand merci. Un grand merci à vous tous. ولا المهم بحال un grand merci ولا un grand merci à vous tous. حنا نديرو كاع un grand merci. Un grand merci. هنا لاحظتوا بأنه فيها واحد الشدة حيت دخلنا على grand وغتعطينا avec intensité. Avec intensité. D'accord? La phrase c'est: je vous exprime par cette lettre mes remerciements les plus sincères. Du coup, là, c'est une phrase qui exprime le remerciement بدون استثناء. c'est une phrase اللي استعمل فيها je vous exprime par cette lettre mes remerciements les plus sincères. نديك les plus sincères يعني بين بأنه c'est un remerciement avec intensité. غادي نكتبو avec intensité. D'accord? Merci هنايا merci mille fois mon pote يعني شكرا بزاف صديقي. هنايا merci mille fois حتى هي فيها intensité يدخل عليها mille fois. Avec intensité. D'accord? Mes remerciements vont à tous ceux qui ont participé à l'organisation de cette activité culturelle. هنايا tout simplement عندنا غير mes remerciements. لاحظتوا بأنها ما فيهاش واحد الشدة وغادي نكتبوا sans intensité. هنايا c'est avec une profonde gratitude que je vous adresse cette lettre en remerciement de votre soutien. هذه كلها غادي نسطروا عليها c'est avec une profonde gratitude. كلها حتى الاخر كلها هذه c'est une phrase qui exprime un remerciement avec intensité حيت كاينه une profonde gratitude. وغادي نقولوا avec intensité. Je vous remercie du fond du cœur. حتى انا يعني كنشكرك من كل قلبي. حتى هي فيها remerciement avec intensité. كلها غنسطروا عليها وغادي نكتبوا avec intensité. جسبر انكم تكونوا فهمتوا التمرين الاول. دابا غندوزو للتمرين ان شاء الله الثاني اللي هو في الصفحه 41. الصفحه 41 عندنا السؤال: trouve la situation dans laquelle on peut utiliser les énoncés suivants. هادو ce sont des phrases جمل منطوقه énoncé يعني شي واحد اللي قالهم. حنا دابا خصنا نلقاو la situation. شنو هي la situation؟ يعني qui parle à qui parle-t-il à propos de quoi؟ شكون تيهضر مع من تيهضر وعلاش كيهضروا. نشوفوا la première phrase: mille merci à toutes les bonnes volontés qui ont contribué au succès de cette rencontre. يعني شنو هي؟ يعني الشكر الكبير كاع دوك الناس اللي هما يعني لي فولونتي يعني اللي من دوك الناس اللي جاو وشاركوا في هذا النجاح في هذا اللقاء هذا. في نظركم انا شكون اللي غادي يكون ايغال؟ انا بيان سور هذا ماشي قدنا هذا الفراغ باش نكتبها. غادي نصاوبها لكم هنايا. نشوفوا دائما التمرين الاول. داكوغ اللي هو التمرين الاول تروف. الجمله الاولى الحل نتاعها هو
هو مثلا هو غادي نقولوا مثلا c'est un directeur وغادي نقولوا un directeur d'accord un directeur d'une école privée نعطيو مثلا d'une école privée يعني بحال نتوما كتلاحظوا بان لي زيكول بريفي تيكون فيهم ديك اللقاءات بزاف مع لي بارون d'une école privée d'accord exprime حيت انا قال لك 1000 fois merci يعني كيعبر على الشكر ديالو exprime ses remerciements aux parents يعني من تيشكر شكون تيشكر aux parents lors أثناء lors d'une rencontre أثناء واحد اللقاء d'une rencontre هذه الجملة الأولى d'accord lors d'une rencontre un directeur d'une école privée exprime ses remerciements aux parents lors d'une rencontre صافي هذه بالنسبة للجملة الأولى الجملة الثانية j'ai l'insigne honneur de vous exprimer vivement madame mes remerciements pour l'accueil chaleureux que vous nous avez réservé alors هنا يعني واحد الشخص كيشكر واحد المديرة وتيقول لها انا كنشكرك بزاف على الاستقبال الحافل باش استقبلتينا الوغ في نظركم انا شكون اللي غادي يكون قالها نعطيو حنا مثال شكون يقدر يكون قالها مثلا نقدروا نقولوا ان كليون مع شي مديره نتاع شي شركه مثلا ان كليون داكوغ ريديج هنايا سي اون لتر هنايا يعني الرساله هذه اللي كتبها ماشي قالها لها شفويا هذه لا بروميير غيكون المدير قالها اثناء اللقاء مع لي بارون هذه غادي يكون كليون ما غيكونش قالها لها فوجا يعني ممكن يكون قالها لها في رساله ان كليون ريديج une lettre de remerciement à la directrice madame à la directrice d'accord d'une société pour son accueil وغادي نكملوا من اللقاء pour son accueil chaleureux d'accord هذه بالنسبه للجمله رقم 2 شنو نشوفوا الجمله او لا سيتوياسيون رقم 3 اللي هي merci ma chère ta présence à mes côtés m'a beaucoup soulagé شكرا صديقه ديالي الحضور ديالك كان فعلا يعني ساندني بزاف او ريحني بزاف ملي كنتي حاضره معايا هذه غتكون واحد الجمله اللي تقالت الوغال الوغ كيفاش انا شكون اللي غيكون قالها مثلا نقولوا une حيت ما شير يعني عزيزتي يعني une femme une jeune femme exprime متى نقول اكسبريم يعني راه قصدت بها اورالمون ماشي الا بين كتب لكم ريديج راه يعني في رساله اكسبريم سي العموم بانهم كلهم فيهم لو ريميرسيومون اكسبريم سي ريميرسيومون ا سا كوبين يعني الصديقه ديالها كتشكر الصديقه ديالها ا سا كوبين de sa présence en raison de sa présence ولا pour نقولوا حنايا كاع pour sa présence à ses côtés d'accord ها وحده شوفوا دابا la phrase 4 merci du fond du cœur d'avoir partagé notre peine et de nous avoir soutenus dans l'épreuve difficile que nous avons vécue. هنا واحد الشخص يقول لهم انا كنشكركم بزاف على انكم تقاسمتوا معنا الالم ديالنا او الحزن ديالنا et de nous avoir soutenus وانكم ساندتونا dans l'épreuve difficile في هذا الامتحان الصعب que nous avons vécu اللي عشناه يعني امتحان صعب اما وفاه اما مرض اما ما عرفتش شنو هو المشكل الوغ انا شكون اللي غيقدر يكون قالها مثلا هنا غتكون عباره عن رساله هذه غتكون عباره عن رساله وغادي نقولوا un père d'une famille متى نقول un père de famille يعني رب أسرة ماشي سميتو un père de famille المهم تيبقى un père وصافي un père de famille exprime ولا rédige ممكن تكون هي عبارة عن oral تكون نقولوا في l'oral rédige une lettre de remerciement
une lettre de remerciement, d'accord, à son frère مثلا كيشكر الأخ ديالو والعائلة ديالو de son frère pour son soutien يعني المساندة ديالو pour son soutien. D'accord. دابا غنشوفوا la phrase 5. La phrase 5 شنو فيها؟ C'est avec une grande émotion que je vous adresse mes remerciements les plus cordiaux pour l'aide précieuse que vous m'avez apportée, que sans vous j'étais perdu. قال لي يعني واحد الإحساس رائع أنني كنشكرك بزاف يعني على المساعدة الثمينة ديالتك اللي قدمتي ليا يعني بلا بك كنت غنتوضر يعني كنت غنكون كل ما غاديش نعرف كيفاش نتعامل. الوغ هذه عبارة عن جملة اللي كنستعملوها حتى هي في لا لتر وغادي نكتب un ami rédige une lettre de remerciement, d'accord, à qui à son camarade باش ما نعاودوش نقولوا ديك بحال كاماراد بحال امي غير باش ما نعاودوهاش à son camarade pour son aide يعني على من اجل المساعده ديالته اللي قدم ليه pour son aide. فوالا هذا بالنسبه للتمرين رقم 1 في جو ديفلوب اي جو ريانفيستي. دابا غادي نمشيو نشوفوا التمرين ديالنا التمرين الثاني اللي هو élabore les énoncés qu'on peut utiliser dans les situations suivantes. أنا غنديرو العكس هنا عطاونا situation حنا خاصنا نصاوبو جمل وكلهم avec intensité يعني غنشكرو بطريقه اللي هي بشده ماشي غير شكر عادي. الو غادي نمشيو ناخذوا صفحه اخرى جيسبر انكم تكونوا متبعين معايا. نمشيو نشوفوا صفحه اخرى وغادي نبداو. لا بروميير فراز هي une personne remercie par écrit les gens qui lui ont présenté leurs condoléances à l'occasion du décès de son père. يعني واحد الشخص كيشكر الأصدقاء ديالو كتابة يعني عن طريق رسالة الأصدقاء ديالو اللي قدموا لي التعازي بمناسبة الوفاة الأب ديالو. alors كيفاش غادي يشكرهم؟ شنو غادي يقول لهم؟ نعطيو مثلا لا بروميير فراز غادي نقولوا alors غادي يقول مثلا j'aimerais حنا غناخذوا هادشي خدينا شي من داك الطابلو اللي عندنا في القاعدة j'aimerais vous exprimer mes plus sincères remerciements de m'avoir présenté vos alors c'est vous de m'avoir présenté à moi vos condoléances يعني التعازي ديالكم condoléances à l'occasion انا بحال كنعاودوا الفكره كامله à l'occasion alors à l'occasion de فين هي à l'occasion du décès de mon père. هذه بالنسبة la première phrase. La deuxième phrase قال لنا سيدي la deuxième phrase فيها le responsable d'une maison pour enfants abandonnés remercie toutes les personnes qui ont apporté une aide à son établissement. يعني واحد المسؤول على واحد المنزل او الدار ديال الاطفال المتخلى عنهم كيشكر كاع الناس اللي جابوا او قدموا ليه المساعده او قدموا المساعده للمؤسسه ديالو. باش غادي يشكرهم حتى هويا غادي يقول لهم دائما هادشي غيكون باغيكري جو هنايا كنوعوا راه نفس الفكره نفس الطريقه جو ديزير vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux d'avoir apporté
الفكرة اللي كنعاودو d'avoir apporté de l'aide اللي كنبدلو بعض الصون ولا الطون كترجع مون de l'aide à mon établissement. إلا لاحظتوا بأن ما كندخلش بزاف ديال التغييرات à mon établissement. D'accord? Voilà. هذه بالنسبة la phrase numéro 2. دابا نشوفوا la phrase numéro 3. Alors, la phrase numéro 3. غادي نمشيو. Un garçon remercie son camarade de lui avoir prêté sa bicyclette. يعني واحد الدري كيشكر الصديق ديالو انه سلفو البيكالا ديالو. الوغ كيفاش غادي يقول عليه؟ غادي هادشي كلشي اللي كتلاحظوا راه درنا فيه افيك انتونسيتي، ما درناش سون انتونسيتي. غادي نقول je te c'est un ami صاحبو je te remercie du fond du cœur باش نردوها avec intensité du fond du cœur, d'accord, de m'avoir prêté ta bicyclette. صايت التمرين سهل جدا. d'accord. نشوفوا دابا la phrase 4. قال لك سيدي la présidente d'une association remercie par écrit le ministre qui lui a accordé l'autorisation d'organiser une manifestation culturelle. alors هنايا يعني واحد الرئيسه نتاع واحد سميتها واحد الجمعيه كتشكر كتابه سميتو الوزير لانه خلاها كلي اكورد، يعني وافق انها عطاها الاذن باش انها تنظم واحد الحفل ثقافي. alors كيفاش غتشكروا؟ وغتكتب لي مثلا نعاودو نشوفوا سميتو هنايا نقدروا نقولوا ناخذوا هاد l'expression هذه il m'est agréable, d'accord, il m'est agréable de profiter. حنا راه ما كنهزوش شي حاجه من عندنا، كلشي جبناه من الدرس. de profiter de cette occasion pour vous transmettre mes remerciements les plus chaleureux. إلا ما عندكمش ممكن تقلبوا عاوتاني عليهم تبحثوا لهم في جوجل les plus chaleureux ونزيدوا عليها. alors il m'est agréable de profiter de cette occasion pour vous transmettre mes remerciements les plus chaleureux de m'avoir accordé l'autorisation d'organiser cette manifestation culturelle. D'accord. D'abord نشوفوا la phrase 5. اش قلنا في la phrase 5؟ قال لك سيدي une dame remercie un jeune homme qui l'a aidé à changer un pneu de sa voiture. واحد المراه كتشكر واحد الشخص، واحد الراجل، انه عاونها باش انها تبدل البنو ديال الطوموبيل تاعها. الوغ كيفاش غتشكرو؟ حتى هي بيان سور دو مانيير انتونس، وفي نفس الوقت غتستعمل معاه لو فو ديال لا بوليتيس، وغتقول ليه je vous remercie monsieur, je vous remercie monsieur du fond du cœur, je vous remercie monsieur, je vous remercie beaucoup monsieur الأحسن كاع je vous remercie beaucoup monsieur de m'avoir monsieur بين عادة de m'avoir aidé, d'accord, à changer, de m'avoir aidé à changer le pneu de ma voiture.
داكوغ. الوغ ها هو التمرين الخامس بلوتو باردون التمرين الثاني حنا صاوبناه. دابا غادي نمشيو للتمرين ديال جو ميفالو. داكوغ غنمشيو دابا جو ميفالو. شنو هو السؤال الاول؟ قال لك يا سيدي السؤال الاول طون امي تا انفويي ان ميساج سور طون تيليفون بورتابل. قال لك الصديق ديالك صيفط لك واحد الميساج في التليفون ديالك pour t'informer qu'il t'a expédié les documents que tu lui avais demandé باش يعلمك بانه راه صيفط لك لو دوكيومون اللي طلبتي من عنده. remercie le de trois façons. قال لك خاصك تشكرو يعني بثلاثه ديال الطرق ديفيرونت، يعني طرق مختلفه. دو افيك انتونسيتي، يعني حنا غنشكروه جوج المرات بطريقه اللي فيها الشده، فيها واحد الشكر بزاف. وحده سون انتونسيتي. الوغ كيفاش غادي نمشيو؟ جو ميفالو وغنكتبوا الشكر الاول. مثلا غتكتب ليه في الاولانيه ميرسي ميل فوا pour les documents, d'accord, pour les documents que tu m'as expédiés. هاحدا الشكر الثاني غادي نديرو ليه حنا نسميهم ا بي باش ما نغلطوش حيت باقي التمرين الثاني. je te remercie du fond du cœur pour نفس الجملة غنعاودوها غير نبدلو غير لو remerciement pour les documents que tu m'as expédié. Pardon, هنا اس ضروري document que tu m'as expédié. Alors ولا façon 3 اللي هي سي غادي تكون عادية وغادي نقول tout simplement merci pour les documents que tu m'as expédié. إذا هذه فيها sans intensité الأخرانية، وهذه فيها avec intensité، وهذه هي فيها avec intensité حيت هادشي اللي مطلوب منا جوج فيهم intensité وحده فيها sans intensité. داكوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. دابا بقات لينا اخر تمرين اللي هو رساله. انا خاصنا نكتبوا رساله. لو بريزيدون دو لاسوسياسيون دي بارون اي توتور ديليف، يعني قال لك رئيس واحد الجمعيه ديال الاباء او ديال الاباء والتلاميذ اوفر زعما ديك جمعيه الاباء اولياء الامور ما تكتب ولا جمعيه الاباء والتلاميذ في المدرسه، ما بغيتش نعقل لا سميتها، سمحوا لي الطريقه باش تيقول اولياء امور اولياء الامور a offert des livres à la bibliothèque. يعني سميتو هاد الجمعيه هادي عطات لكم او هداتكم كتب الخزانه عندكم تاع المدرسه دو طون كوليج. remercie le avec intensité، يعني غتشكر هاد الجمعيه هادي بطريقه اللي هي فيها شويه ديال زعما الشده، يعني واحد القوه dans une lettre conventionnelle، يعني هنا غنديروا une lettre administrative. انا ديجا وجدتها لكم حيت ما يمكنش حيت غيمشي الوقت الا بقيت نكتبها هنايا. الو دابا غنحاول انني نقراها عليكم باش تعرفوا كيفاش كتكون. مثلا حنا درنا الو باش تعرفوا نبداو غابه لو 5 11 2020 داكوغ. غنكتبوا التاريخ لو ليو لا دات هنايا وغادي نمشيو نقزوا واحد السطر ونمشيو. الهام alors Ilham Fatimi, Ilham minuscule, la première lettre majuscule ma باقي minuscule, le nom الاسم العائلي كيتكتب كله majuscule. Ilham Fatimi, élève de 3e année du collège Zahra, انا شي اخترعته. 23 avenue Mohammed 5 غابة. هاد العنوان اللي كتشوفوه هنايا هو العنوان ديال الكوليج، ماشي عنوان فاطمه الزهراء، لانه هي الا بغات توصل بالجواب غتوصل بيا اما في الكوليج ديالها غيعطيوها الجواب اما في الكوليج ديالها يا اما باغ ايميل ديال زهره ديال فاطمه الزهراء هنايا الهام باردون. وايميل تاعها هو ilham@gmail.com. تليفون درنا تليفون من عندنا خيالي. ودابا مشينا حيت نورمالمون نطلبوا منا اننا نصيفطوا الرساله لو بريزيدون دو لاسوسياسيون، رئيس الجمعيه، وغادي نقولوا هنايا ا مسيو لو بريزيدون
de l'association des parents et tuteurs d'élèves يعني رئيس جمعية الآباء أولياء آباء وما باش تحفظ لي المهم monsieur le président de l'association des parents et tuteurs d'élèves ودرنا العنوان ديال هاد الجمعية هادي 123 rue les Fleurs غابة حنا درنا غير اخترعنا داكوغ غير اخترعنا الوغ اوبجي شنو هو لوبجي ديالنا هو ريميرسيومون مازال غتشوفوا هاد الرسالة في لا برودكسيون إكريت هاد راه غير التمرين Monsieur le Président, la formule d'appel. Monsieur le Président, par la présente, يعني بهذه الرسالة, je désire vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux. خديتها فقط من الدفتر من الكتاب ديالنا اللي لاحظتو خديناها من الطابلو اللي عندنا في الصفحه 36 خديناها من هادو وحده من هادو درتها انا ستيت انا هادي ستيتها نتوما هادي الثانيه نتوما اللي بغيتو ديروا ماشي مشكل غير تكون نيفو سوتوني حيت رساله مصيفطه لرئيس الجمعيه يعني غتكون لو لونغاج سوتوني alors je désire vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux d'avoir offert des livres à la bibliothèque de notre collège يعني ما غيرت والو جبت هذيك الجمله اللي درنا في السؤال حطيتها هنايا d'avoir offert des livres à la bibliothèque de notre collège qui seront d'accord qui seront utiles et instructifs يعني هاد الكتوبه غادي يكونوا مفيدين وفي نفس الوقت غادي يعلموني تلامذنا صافي وانا نحبس ورجعت للسطر الثاني وانا نكتب لا فورمول فينال ديال لا بوليتيس ولكن عاود شكرتو عاود ثاني في الاول ها نتوما شفتوني درت رساله في الاول بديت بالشكر وغنسالي دائما بالشكر دائما في اون لتر دو ريميرسيومون كتبداو بالشكر في لو بروميير باراغراف لو دوزيام باراغراف قبل ما تمشيو لا فورمول فينال ديال لا بوليتيس كتعاودوا تشكروا للمره الثانيه وغادي نقولوا افيك توت ما ريكونيسونس خديتها غير من الرساله اللي درنا في لا ليكتور ديال الريميرسيومون خديتها غير منها افيك توت ما ريكونيسونس فيرغول جو فو بري دو كروار مسيو بين فاصلتين à l'expression de mes respectueuses salutations ودرت إلهام فاطمي. alors j'espère أنني نكون فعتكم بهاد التمارين هادو ان شاء الله نتلاقاو حصه اخرى مع درس جديد الى اللقاء.